السلام عليكم، معكم Auto Service بيتي الدروه. عندنا اليوم هاد الفورد كوغا 2014، motorisation 2 لتر. هاد الماطر كاين فيهم ال 1.6، كيتشابهوا بحال 2 لتر، بحال 1.6، كيتشابهوا من في الفوق ديالهم، بحال في ال DS راكب 1.6، هذا 2 لتر. نعطي واحد التوضيح. المهم عندها changement لها kit distribution complet كما كيبان لكم. خصنا kit في جيتس ال original، عنده tendeur وعنده هاد ال galet روليطا و courroie distribution، وغنبدل ليه حتى courroie d'accessoires، ضروري كتمشي مع ال kit كما كنبدلها مع ال kit. بالنسبة للتوضيح، في هاد الماطر هادو فيهم بزاف المشاكل. الناس كيبدلوا la chaîne، من بعد كيوقع لهم مشكل ديال كيطلع لك capteur بانه décalé الطوموبيل. انا نوريكم الحاجة اللي كيردش ليها البال بزاف، calage ديال الاربعة كاميرا باين، الثقبه كدير لها boulon 13، هذه حاجة باينه. المشكل اللي كيوقع في هاد الماطر هادو هو هنا هاد ال clapet هادي، هو هاد كتبان لكم هاد ال clapet هنا بلاصتها بحال واسعه. شتا هاد ال pignon كيمشي وكيجي، كيمشي دابا ها هو، شتي هو كيمشي ويجي، شتي شحال واسع، كاين واحد اتساع هنا، شتي واحد le jeu. هاد le jeu هذا راه كيعطيك شحال، كيعطيك درسه، كتجي انت كتحيدو على جهة وكتركبو على جهه، كيقاولبك، كتولي تطلع لك ديما الطوموبيل مديكاليه. هو ال calage الا بغات caler هذا original، خاصك دير ال boulon من تحت ال démarreur، يعني باش تبدل courroie وتحيد ال démarreur وتبقى دير في داك ال boulon شوية كيتستعصى الامر. كدير هاد العمليه. الا وقع لك المشكل ولا شعل لك في ال diagnostic بانه عندك ال calage ماشي هو هذا، تقدر دير العمليه. اما دابا كتروبيري علاش حيدتي وما تدورش الموتور وتعاود ترد، يعني ما يوقعش لك مشكل باش تسهل عليك الامر، ولا ما تحيد ال démarreur ودير ال boulon. هذه بزاف منهم كيجي عندي في مشكل ال calage بحال هكا. المعلم يرد البال باش ما يبقاش تابعه. هادشي اللي كاين. هاد الماطر راكبين بزاف، ماشي في الفورد، في بوجو، موطور بوجو راك في بزاف الطوموبيلات، يعني ماشي الموطور 2 لتر كاملين ديال بوجو فيهم هاد الموطور هذا. والله يسخر الامور، هادشي اللي كاين.